ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغاداتلتي مدبات فنقل إيري ميديا كميت حادرو نلوم سوني 26 طري بقدام يتحس مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرات تغاداتلتي باتي قدام ينريا قداس زعبامس انفلم بغدتا مسهاجرنا ايرترا زتتحازو كوينو زعقوس زينا كوين يزركب بروجكت منبر ابايتي نياسمرا ابدتفلالي كفالات نايتا كتما تشريح يزركب زلو 95 ميتاويت كاب سرعتو مولو بمولو تزازيمو اب حصرت وانات ناب سرح كاتو مخانو كاوشت هاجر زترقو حبريتاتات ينترالو بروجكت منبر ابايتي نياسمرا لعلى 10 منبر أبايتن هنتاتاتن زحاكوف كينو نتا أب كتم أسمرا زقاتم حسرات منبر أبايتن نايت كالات جزاوتن كفتح لعل تسفاتات تنبيرو لو كمزلو أب زتفلالي أقات أميتات تقليتو نيرو منغستي إرترا نزو بروجكت كم فتني دحر متتاو نكال عبيت بروجكتات ناتدالو يركبالو إز منبر أبايتي نزو ملكتم أكالات مستعدله أوشت كتم أسمرا كقاتن زتنحة حضرت منبر أبايتن تكالاتن ملو بملو كقرفن كفتحن لعل تثبيتات تنبير يركبالو منغسي إرترا ويشتاو عونتاتو بموهات بكوباناتات ويشتاها غرغيريو نزي سراحات كالسلاسلون تانيحين زلو مزي تفلالي هقراتن مشاركتو كوباناتاتن تحابابيرون كالا أقر داسي سراحات يسلاسلالو إزقا نتا ويشتاها غر زي السلاسل زلو كمز عينت مربات تسفاتات ذهب كوين يركب كبرات تغاداتلتي نابتي كالاي نوري زعبامس نسجر بغطتا مس إثيوبيان كل الأمحران زتتحازو خوينو فانو عابزينا زرق حيركبالو تمالي آدبيو مدكعتات بمكياد 23 لعلو تبسلطان نايسرعات بلتقنا زركبوهم كقتلن كلو عدكنا طوراتن زتعنا مكاينون أكاتيلي يركبالو إذا أكايد وزركب زلو كمز عينت مدكعتات مرسا نابدس يزوسد كأند مسمر ترقيا كمزخونة 23 وتهدرات زبوزحو كابوم لعلوت وتهدروين أزستي زركبوم لعل 10 تجاغلا أطورات زتعنا مكاينكا ملو بملو كمز تقاتلايو فانو أب حبريتو بنو تراس فيرو زركب زلو إزخا حدا كابتي نسرعات بلتقنا عقل تبت فتيرلو زركب زلو كودياتي فانو نزحالف حدا ورحي زي كايدو زلو كمز عينت متأنا سفح متكعتات نسرعات بلتقنا أبرس زلاتات وستغتا نابكال متأب وانشين كتنيو كأتو زرق زلو تفرامامو حلافي وتهدرو أزازي نايفانو مسعادة مرخبي سفح كالمحتت أكايدو نيرو اتزا كايدو كالمحتت أوشت 24 ساعتات لعلي 270 حزبي ككاتاتولو تعزيمنا لنا عشان مرحي تيبي أبي أحمد زكايدو كالمحتت أوشت 24 ساعتات 10 حزبي تيبي أترايو ككاتاتولو كيلو سلازي إذا تفرامامو وتهدرو أزازي نايفانو أكايد وزركب زلو كالمحتت نهزبي إثيوبيا كساب كندايا قداس مخانو كابزو قداي كتفلت أي تشجرن سرعات بالتقنا مسحو وحاتن كل التقراين زخوانا يخون نقر كي وده ناب إيرترا قطو واسك بلاي كالنيو سرعات بالتقنا نايمور كوينياتات متأخابيو أمر راقبيتات كوينو ترايز فكر أبايتاقن عقمتات يبولن كبل تفرامامو نبالتقنا زليف ويركبالو قال كابتي تجارب وزركب زلو حجرز بلا فيديو بغطتا نباخم كبلو ከዚህ የተነሳ እንደ ወታደር በእኛ መሬት ላይ እኛን ሳይጨፈልቅ ተረማምዶ አይሄድም ነው መልእክቱ። ስለዚህ ይሄን ደግሞ እድል አንሰጠውም። ምክንያቱም የምንፈልገው ጥላት ነው። የምንፈልገው የመጀመሪያ ዓላማችን ይሄን ኃይል ማጥፋት አለብን፣ ለማንም አይወጅም የሚል ነው። በዚህ አጋጣሚ እንደባለፈው በአማራ መሬት እያግራራ ትግራይ ላይ ገብቶ እንደሊተኩስ ይችላል። እስቲ ይየው እንዴት አልፎ ኤርትራ ላይ ሊተኩስ ይችላል? ዋናው ነገር እኮ ይሄን መልካም ምድር ሳይቆል ይሄን ህዝብ ሳይይዝ እንዴት ነው የሚሄደው? ምክንያቱም ይሄ ጥላት ለዚህ ህዝብ አንደኛ ደረጃ ጥላታችን ነው። ስለዚህ እኛ ያለን በእኛ ላይ ተረማምዶ የትግራይን ህዝብ ሆነ የኤርትራን ህዝብ ሊያጠቃ አይችልም። ከኋላው እንከመርበታለን፣ እናራግፈዋለን።
እንደውም ቢያደርገው ለኛ እኮ የበለጠ ነው የነበረው። አሁን አይተህ ከሆነ በሙሉ እሱ እየተረባረበ ያለው ግርም ይልሃል። መቶ የተከማቸው ለምንድን ነው ፋኖ ላይ የሚረባረበው? እነዚህ ወንድሞቻችን ጋር ቢያደርገው የበለጠ ሸህሙን አያቀልልና? አሁን እኮ ሙሉ በሙሉ የተሸከመው እኛ ነን ጦርነቱን ሙሉ በሙሉ። ስለዚህ ከዚህ አንፃር ነው እውነታውም እንደዛ ነው። ውሸታም ነው የኛ መነሻችን። ለኢትዮጵያ ሕዝብ ውሸታም ነው። ይሄ ብልጽግና የሚባለው ውሸታም ስብስብ ነው። የማይሰራውን የማያደርገውን እየወጣ የሚቀደድ የማይሰራውን ይለፈልፋል። ግርም እኮ ጀነራሉ አሁን ይገባና ቀይ ባህር እንይዛለን ይላል። እንትን ገደብ የላቸውም። የሆነ ካርታ ያመጣና ይኸው እያለ ይሸላለማ። ማን ነው ይሄ ኃይል? ይታወቃል እኮ ግማሽ እኮ ኤርትራ ተማርኮ የነበረው ግማሹ በኢህአዴግ ተማርኮ የነበረው ሁለተኛ እየተማረከ ሊቀጥል ነው። ይሄ የሙርከኛ ስብስብ كبرات تغطاتلتي كنت أبز فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنحناي تفرمامو نسرعات بلتقنا نايمور كنياتات متخاب بمبال أمر رخبيتات كوين زفكر أبايتاقن ولا حان تعاقمي زي بلو سرعات كبل أناشوون أواردوون زركب زلو مخنياتو سرايت فدرال منكسي إثيوبيا أب كل الأمحرة انت عينت كنتات يقات مولو بغربتي كتاتلون يعزبون سلازلو أبو أوتاد سيكون برهان جلا نفانو لعلتيس عميتاوي الدمسيس ناينا كن زي بلو فانو بخمس عينت من قدي حايلون دلديلون نبلتقنا أبايتات رايزي كونس أمر راقبيتات بخمس عينت من قدي النوارو ديركاب كبرات تغطاتلتين أبتال ساين ريا قداس زعبامس النسجر حبرات إمارات عربن سعود عربن آتيانو زركبا زلوا واتهادراون ديبلوماسياون مسحاب نابكال أنفتاتن وطرن النا تسقاقر يركب كمزلو تمال أماسيو تبتابات انجيناتاتن النا تيركبالو سعود عرب أبلع الحبرات إمارات عرب حارقين يازتو على السقم تنوسانتاتن نموسات تنكساقس كمزلا إذن مراقبيتات أبجيناتاتن تبتيبان يركبا بمسرة زي وات يجركب زولة تبتابات سعود عرب نمحمد بن زايد كاب سلطان نملاي تنكساقس كمزلا بتوساقي نا أبو دابي كاب حبرات إمارات عرب ملوك بملوك نمنتالون مس أبو دابي تسرح كمزلان إذن مراقبيتات أبتاباتن بنوت راسفيران زركبا زلوا كمزفلات حبرات إمارات عرب بشوعات إمارات زقمت فدرشنيا أبو دابي إتازع بيتن أقداسيتن فدرشن كتكونن كلا كاب حبرات إمارات عرب انت تنتيلا حبرات إمارات عرب ملوك بملوك ناب عنوات كتمرحن اتن كالوت مساء بفدرشن زتقرناون كابت فدرشن نابو دابو سعيبن كوتا زلعة تخلطات سلزلو إذن سعود عرب تكبرات نحبرات إمارات عرب أسن بيلوان أشاق إلوان يركب كنزليو أبزت أبتابات سفيرو زركب كنزفلت حبرات إمارات عرب نليبيا أبكلتن ممكال نيمن سودانون بتماساسالي إذا زي بحال فينانساون وتهدراونات وراتن حاجزاتن كتقبر زيتن عتاقريا كنتي مثلا بوتات اشوخ محاصاريا زبحال حبرات إمارات عرب اتبع على زوالو دوتو متصاوديان اشوخن أوشت هجرامتيو بخمس عينت من قد كساقيا نكتاتلن نعزبنا لنا حبرات إمارات عرب تبال هاجر بخمس عينت من قدي تزي تقطيعان أدب تزيجيران نساكت فترة تغل حدقن يكونتات نمقماتو زتقما يكونن سعود عرب كور برزدنتي سياسة فوركي كابدك أسا برابيرو تكايدو زلا من قسقاسقن زعقبن أقداسن كوين يركب كبرات تغطاتلتين أبتناي موداتان ريز عبامس انسجر مسكونتات سودان زتتحاز قوينو تمالي RSFن عطقات دوب سودان تحبابيروم أبلع سراويت منقس سودان زكايدو مدكعتات كعوات كم زيكالة سراويت منقس سودان نتستخيدو المدكعتات ملؤ بملؤ مكيتو نتقام تحايلتات RSFن عطقات دوب سودان ناوشت مريد دوب سودان كم زدفهم مراقبيتات تبتابات حيزن الناوات يركبالوه بمسرة زوات يزركب زولة تبتابات عطوات دوب سودان مس RSF بمقان فتشيمو مزركب زلو مدكعتات كوينات سودان ناوشت مريد دوب سودان كسقاقر زلعالة تخلطات كم زلو إزخا عدقنيان أوات آرن كنتات نزدوبا كم زقنا بتو ساقي شاغلوتهم يقلت له أبز حجيوان
دوب سودانون أبكال عن فيش الناتو تياتر كبزلا أب مونغوتي تعد أرمي ويكا وايت أرمي لهم دتوعوه سراويت منجس دوب سودان مفتات تفتيرو يركبالو لعلواي واتهدرو أزازي ناي دوب سودان نزوم وايت أرم تباهيلهم توعو 48 ساعتات إيدهم كهبو نايك زي قدب تمال هيبوهم يركبالو إذن تزي كوينغن متأنا سفح متكعتات قبل عليهم كوسد مقانيو وقعوا حبريتان متنقطان أو تيزر كبزلو إذو كنتات بغن زلو انتداغتيلو أب سودانن دوب سودانن تغسيتو زركب زلو كم زعينت أوات أرو كنتات نقورباب تهاجرات بزلك ملكعو نابكال حدقنيا درجاتات كعبيو عطوات دوب سودان مس RSF تحوابيرهم تمال زا كايرو متكعتات جن ملو بملو فشيلو يركبالو سراويت منجس السودان بدروناتن نفرتو كيناتن تحاجزو قبل على تقام تحيلتات RSF زي كايرو زلمت كعتات يحيي لقتيل ويزركب زلو بفلايكا بكبابي دوبات ليبيا إثيوبيا كومون دوب سودان ناب تقام تحيلتات RSF كاتو تنحى عدكنات وراتن ملو بملو يعني وصل زلو عامتات ما RSF بجهود كفارة غشينا نكتاتلن نعزبن زلنا بزقين بتي أب سودان زلو معبالتات نزب المنجسن سراويتن نايت حقر بزربح منجدي يغتلالو اتوكنتات اموداتان تايك خونيو حبيرنا كنكتاتلون كنعزبونينا كبرات غتاتلتي فنكل ايري ميديا نولو ما داليز نبوركو قدامايت حست مدبات ازغت كتاتلو تنحكميو جمسل نيرو امنا يمشيت بكال مدبات كساب النراقب سلام وسناي ابزلخمو بروخ معالت دكريم فنكل إيري ميديا